بعد منتصف ليل الثلاثاء قام الاحتلال الإسرائيلي بتدمير وإلقاء عبر الطيران الحربي صاروخ موجه على مركز جهاز الطوارئ والإغاثة في الهبارية، واللي متواجد فيه عناصر تتطوع لخدمة أبناء المنطقة عبر المجال الطبي. بطبيعة الحال بالعكس منطقة هيدي تعتبر منطقة آمنة، وأبناء المنطقة العرقوب نزحوا عليها، وإذا كان يصير في قصف كان يصير في على الأطراف، وهي بلدة أطرافها واسعة، ولكن داخل البلدة ما صار هيدا أول استهداف بيصير مباشر لأبناء، وللأسف يعني صار استهداف على جهاز طبي، وهيدا يعني سابقة متعودين عليها للأسف يعني عند الإجرام الإسرائيلي. לא שהופקרנו, כי אם אני נמצא פה כבר 40 דקות במקום ואני לא שומע מטוס אחד של חיל האוויר, אנחנו בבעיה מאוד מאוד קשה. בעיה מאוד קשה. מבחינת הפינוי, על אותו עיקרון. לא נותנים לנו מענה, לא במערכת החינוך, לא מתקצבים אותנו כמו שצריך. זה מאוד מאוד קשה, מאוד קשה. امام هول هذه الجريمه اللي حصلت، اللي كلياتنا تفاجئنا فيها. نحن كنا متوقعين اتصال من الشباب ليخبرونا انه والله طالعين ينقذوا انسان، طالعين يلبوا نداء، طالعين ليحفظوا كرامه انسان، ولكن للاسف اتصلوا فينا وما في حدا يغيثهم. فنحن متاسف كثير اللي حصل، واكيد ندعي الدوله اللبنانيه لتاخذ الاجراءات المناسبه، واكيد بنناشد كل الجهات الدوليه ومنهم الصليب الاحمر الدولي والصليب الاحمر اللبناني